سلام سلام كرة خاتاتلتي كما يوعدكم سلام لكم أنا سلام يملك مسكين أمين يختم كرة خاتي لم عند سي بمتى فيديو دي مسيانيهم بزعبا ناي ياريد صقاي حاونا لتناغرون نغغر سوق بالدليل راجين بقى نشتي اقداس ነገር ልናገረው ነገራት ስለዘለው መጽከን ማለት ነው نبي أريد حونا له كبتصح تسفان قبر نايا أريد حونا نققر قول عنا تخاكتولو أنا يوتيوب له والمفهم مسيلة قال لي خنس يوت حمو وأنا لايك قوري شقروا لي ما تلاقي كلي خنفس تدم تزي سامعو تعينت نققر هم تناقرة نكستاوسنا كفلت يناققرو شرولو ولا بفيسبوك ولا بماسنجر ولا بنتنو السخات الناقرت العاس السنة دينانو لا تسقاو دينانو لا بليقة نفحفحفحقا تنفحقا هم كعشو بتعمل تسمعنا نقر ستاديو أديو فتحتنا هالليت ومسعود عرض نيرا دي عمت متيا من تنديبلاس قوخن فتحات قوخن سايسان فان أدما خنزود داخل دح قدم للعنيتي بر ولا قدم إنخن دحرة خلمت إلى 5 شهر إحنا سخاتنا من مزيت وسخاقل نعقد تعيه السنة تجي تسقاو يكفن ديرني يبزيتها وين مارا من بتعمل لحزن تناقر خايو ناقرات التناقر يا ريت لما نمقانا نستيت أمرأة لجأن أمرأة لسمع ناقرها تسمعها جينيو لي جاga سوي لي يجاجيو يقرتا حاتتيو سو خوين زي يجاجي لي تجاجي خاي يقرتا انك تحاتت مصيخا دغيمخا شقايله اخنس نقول مريم وبن تعانت السنتين يكاندي قلت شوعت تحصيه معزا وي عبيسه صدق خسي عم بعرفي باصحي مالت عم بعرفي امسيل خس بقى سويل أي مركعم أنتن مركعم يمنات حيزم يوم بي أتحسس بعد بنات عدستي ملحسم بتعمي ونقفطات تقولني هم لقرن قد ما خذ لسريحة نيرة بزعوانا سلام تكاي كاب قدم أسعدنا حليت صبغت نيرة تصرحوا بقى صحابي دس بهالي تناقروا قالات قطمتها تنصنيرة سلام تكاي بقى لخوان نجر تتصحف تقدم بقى دراسيت نجر كتوان دراماتات كتسرح صبق عداتياس صبق تسرح يتسال قبر نيرة قواتي خاص بدم بمسافة مسناكي دك مدام تحوسنا بقى عداتيا بزح قدمتات بز درامات تسرح يم صواتنا تنقع تخوان النيلا شلي مني تخوان النيلا تمرعني واس قد مزخت سرحتها مشانيت كنت قارز دم مشانيت كنت تحتم يتا إلى مسرحتي طعمي يتصديا مال حاسس بطعمي قرة كاو أنا للصريحة نيرو فيديو وكارسل زت حتى له منها من قليل فناني جن بقى بكل نجارات أفسدت بزح عم الصريحة بزح انتني ولا يزي مورا لك نفعا إلي تقرا جن عندنا تاتهم قرة عندي دك معزة قرة تات يلي بلانا بإيدنا سبسكرايب جيرنا سعدنا ناشق إلى أخنس لقوال مريم ون قالتات أباها هلا زيت سياف عاشو ندعي السنة سنشتي وست بلك عليا بتاقين عد عرفت أمة حواتي لا أنا كما خنيني رأتي عدي أنا عخن نتني ولهم سوي قاقي يقرتان قورل أزي سبقا ندو ناي سلال بنا وجنقت كحدر الله بقى قد مزختون سيطان تقاسي سوا منا منيلو كذون لك لمعازا ليش أنا قرأتين يوم تاخيلنا كارتال تناقرا قالات نايسة من أقاس نايدك أنستي من أقاس لقبرا فيديو السرحة تمهيرو تدانا قصو كل نقر تمهر توسيدو صبو أسرح كسرح مهار النقر خمسانا دراماتات بخوانا بقى مزانا نقر نكام تسألنا يقرنو لنو
نسخون بزي قلي بزي سوكا جو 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 هاتو قطو مبال بسنة سرعات بخي خاديو تقوم بخاديو دك مدام نجستتاتي خن يقرتا مسل خن جهسل خن إلها بدم بمسدخا خوين خمس عبيت سلات خوينها بدم بيقرتا تحاتنيتا إحنا لا مچن كابي يقرتا لعب سابيلي كابي يقرتا لعب نجر قالاتس يلي قلت نبغد ما يقرتا بهالس طعمها تقرينا تأبي خنا بقى شكوي لأخنس لقول مريم هنا يفرحي بدي قزام أدخنا على كبر اللو أنا خبر عينا كمدخمو يخوانكم يسقاتهم ملحاسهم طعمي قرنياتات تندوي اسمع نقول بقى أنا حافظ قايفات مرح لك بتشاقي حواتي لا نشتي يقرتا نقول له مالت لي قاقا سيلي بهاليتي حافظ طعمي بتخكل أنا ستاي يقرتا مسحاتها ولا لا نايم عاق نايم نقاس نجر نقول مريم هون منامن مسفلس جديدة كمان تاي معتو يقرتاي لحاجتنا يدسر حرينا لايكيرنس እንደገና ተቃላት ግን ወስ አጆጆ ጆጆ ده تتمرت كاز تمرت سمانጨለት ምትሓጽብ ካሕሸካ ነይሩ ንሽተ መቼም ካብባሊ ትይዙ ይትበርያ ዘይጋገሊ ተናዲድካ ስምዒት አውት ኮይንካ ትናገሪካ ግን ብሽንጥር ክነካክን ትሽንጥር ስክረስሕያ ረስማ እንደገና ይንዒኻና እንደ ሰብ ማለት ትሕትና ንሽተ በቃ ትሕትና تعبيت منن ترجم يقولين نقول كورة كم تعبيت أنا مريم بلينا ياتو قد تعبيتس تحتنا بقى كذا اللي خياس لوهنت تحتنا إيمبي أفجل مالتس زاهروني فطوي سووني فطوي بتخكل يتبرات تحتنا غيرنا مهار ديو مزانا قعديو لأخاتهم لتقم فيديو لتهزل تقم فيديو تسرحنا اللي إيمبي كم زي بتعبيت مزحف هتأت بعنا سبسكرايب جرنا ما أجر خانة في خام بركة عري موجالك خام حسمة أمسيل خامة تخاس بقى من هما مالات I don't care please أيوة تيجي يوتيوب حقي لحازي تحتنا يرليو صارا يرليو مخال يرليو اسخات سمع كتخنس لنا يدقاق قالت جدًا تتصور لك سوشيال ميديا مالت او يصرفك جو اجخي لك جو يمغسك بقى ثلاث ربعه عينت الحاز درجه اي ين لتحمق نفصك لتصبق كنا متص እና ኩራት ሐቴ ናይ ልማዓንቲ ዲ زي መስል ግን እቲ ቅርታ ብስነ ስርዓት ኮነልዎ ባህሊቲ ሕፀር ብዘለ ካው ደማ በቃ ካቢ ቅርታ ለአብ ነገር የለ ብዙሕ ነገር ሰሪሕካ ብዙሕ ነፍሲ ተቃቲሎሙን ይቅርታ ትረፈልለይትካ ይቅርነ እግዚአብሔር ይባሃል ግን በስነ ስርዓት ይሆነልን ስሩውን ደቅ መዳም ማለት መዳማት ይወለዳና ደቅ ህዋን ኩራት ክንባልልና ካውላ ሓፍት ካልድ ካላ ወስለነረት ጓል ህዋን ንግስቲታት ክባሃል ይልቁቦም በ ደቅ መዳሙን ብዙሕስ አስፈላጊ ይሆነ እና ኣብዚ ቪድዮ እዚ ተጋገይቶም ይቅርታ نابياري الحونانا سلام صقاك صح تسفان قبر تعبيت يترفهم تعبيت مالت بقى منها مانا قنجو منها مانا مالت يترف تصريحات تقوم لمو لا تصبو نجر تمزل صلو مس اي خوينك مس ود خوينك لك حمزه سعود عرب الدق مدام تين خافي تي قاششخي تتصرح تسفان قبر حاول لك بناتي من قدنا هذا ጽቡቅ ነገር ተሰርሐለ ተመራጽ ይመስለኒ እና ያ ታናተይ ምኽሪ ብዛዕባ ናያር ይጽጋዝ ያትመስል ፈትዋ ደሞ ተስፋ ይገብር ናፍቶም አድጎ ጸጋ ይፈጽሕ ደሞ አነ ደም በጣም የዘፈራት በጣም የዘፈቷ ኸበርቲ አንደበት አድዩ ሁሉ ነገር በጣም ያልባም ያደው ንሳተም ግን ረስማ በተለይ እንደቀንስቴን የኦም ነቃት መንሃማ የቆንጆ መንሃ በቀሳ ከዓለም حدار ገበርት ገለታት ብዙሕ ትዕቢትኒና በቃ አርማንቲ ዴና ዚ መስል